السلام عليكم، نهاركم مبروك. واش راكم؟ لاباس؟ غاية بخير، صحة بخير. ان شاء الله كي يوصلكم هذا الفيديو تكونوا بخير ومهنين وباحسن الاحوال وباش ما تمنيتو. جبت لكم واحد الوصفة ولا اروع، يعني خفيفة ظريفة وتحمر الوجه وزاكيه وتقطع quantité مليحة. هنايا انا راح نديرها بالجلبان وانتم ديروها باش وما بغيتو، تقدروا ديروها بالحمص، تقدروا ديروها بالزيتون، تقدروا ديروها بالشامبينيون، يعني الشيء اللي بغيتو ديروه ديروه. هنا نروحوا للمقادير. يعني طاجين الجلبان كاع الناس تعرف تنصبه، ما كاش اللي ما يعرفش يدير، كل واحد والطريقة تاعه. هنا كيما راكم تشوفوا ضفت شوية تاع السمن وشوية نتاع زيت واللحم. شوفوا، تبغي ديري ال morceau هذا، تبغي ديري غير carcasse، تبغي شوفي غير باش نطيبوا ديك la sauce تاعنا وصاي، هذا ما كان. هنا ديري ديك نص حبه تاع طوماطيش، تقدروا ترابوها، تقدروا ديروها كيما هكاك مصوره. هنا حبه بصله متوسطه، يعني ماشي كبيرة، ما هو له. تاني حطيها تقلى مع الدجاج والبصل وطوماطيش، خليهم يتقلوا مليح مليح. كيما شفتوا les épices، مازال ما ضفتش les épices. انا التوابل شوفي نتيا كل وحده واش ديري في كل واحد واش يدير في الطواجن تاوعه. انا عندي الحوايج الضرورية اللي ما نبدلهمش وما نستغناش عليهم، ما طيبش بلا بيهم. عندي السكنجبير والكركم والفلفله كحلة والملح. يعني الفلفله كحلة نقدر كاين شي صوالح نستغنى عليها وكاين زعما، mais الملح والكركم والسكنجبير ما نستغناش عليهم. هنا بعد ما تقلاونا ضفنا داك الكويس تاع الماء، غير ما تكثروش، surtout كي تكونوا ديروا راح ديروا عليه في الكيكوطه وتبلعوا، غير ما تكثروش، تقدروا تنقصوا للغاز كاع وخلوه يطيب. هنا نروحوا للشيء المهم، راح نديروا les chaussons ولا سموهم كيما بغيتو. شوفوا يجوكم زاكيين ويجوكم بنان ويجوكم روعه روعه روعه، غير جربوها ما غاديش تندموا. هنايا جيبوا داك الصدير تاع الدجاج طحنوه ولا شريه مطحون، من الاحسن طحني في دارك خير وخير. ديك الحبة تاع البيض طربيها. هنا انا الكفتة ننصحكم نقول لكم من الاحسن، surtout اللي كيما نقولوا ما عندكش boucher معين تشري من عنده وما تعرفي، يعني اللي كل boucher وكيفاه، راكو فاهمين. هنايا نروحوا للمقادير. نسحقوا المعدنوس. نتوما المعدنوس الا ما عندكمش، عندكم جديد خير من تاع ال congélateur، ولا ما عندكمش عادي ديروا. هنا عندي زوج مغارف تاع la chapelure خبز مرحي، زوج مغارف تاع la chapelure. هنا عندي نص حبه نتاع بصله، يعني نص حبه كبيرة، تقدروا نتوما ديروا حبه متوسطه صغيرة. كمية تاع المعدنوس. هنا عندي السكنجبير والكركم، شوية تاع كيري وشوية تاع كيري وشوية كركم وسكنجبير وفلفله كحلة وفتيته ملح وفتيته تاع كيري وفتيته غير شوية تاع قرفه، قرفه مطحونه. هنا خلطوا المكونات تاعكم كامل مع بعضهم بعض. يعني شوفوا الوصفة هذه تجيكم روعه خواتاتي وبنياتي، ننصحكم ديروها، واللي تبغي ديرها كتحضيرات ديروها تحضيره. يعني شوفوا surtout للخدامات، راني على الخدامات ولا يجوكم ضياف على غفلة، ولا يعني التحضيرات هادو شوية يساعدوكم. غادي كي نقول لك انا ديريها تحضيره، ما غاديش نقول لك ديريها تحضيره كاع كيما قال شهر complet، لا، يعني تاع ديك ال10 ايام تاع ديك السيمانة، en cas يجيك ضيف على غفلة وتخصك الماكلة، ولا كنتي مريضه، ولا كنتي في جايينك ضياف على غفلة، هادو تصيبوهم واجدين. يعني تنصبي لها غير المرقه تاعها، هذا ما كان. mais الطريقة هذه تقدري تحطيها في المجمد ديك السيمانة ولا 3 ايام ولا 4 ايام. انا كي نقول لك ديري تحضيره، ماشي ديريها تاع شهر ولا شهر ولا 3 شهور، لا، غير تاع ديك السيمانة، 3 ايام 4 ايام، ولا يكونوا جايين لك ضياف توجديها نهار ولا زوج قبل، تحطيها في ال congélateur، كي النهار اللي تسحقيها غير تجبديها وتستخدميها، هذا ما كان. طريقه سهلة ماهله. هنا جيبي الكيس بلاستيكي ولا sirop، شوفي المهم حاجة اللي تساعدك انت، ما غاديش نشترط عليك نقول لك واش تجيبي، حاجة اللي تساعدك. هنا الفرماج النوعية اللي تفضليها انت، ما غاديش انا نقول لك كذلك واش راح ديري، يعني النوعية انت شحال وما ديري النوعية الجيدة خير وخير. انا ما غاديش نقول لك شا ديري وشا ما ديريش، تديري اللي خرجك وديري الحوايج اللي متواجدة عندك والحياة اللي تبغيها نتيا. صاي هاي هنا قطع كيما شتيني، قرصوا، حطوا الكفتة تاعكم، بلاطيها وزيدي حطي فوقها الفرماج وشكليها، تبغي ديريها سيكار، تبغي ديريها هليلات، الشكل تاع les chaussons، الشكل اللي تبغي ديريها ديريها عادي. وهنا كيما قلت لك يعني الكيس هذا يساعدك بالبزاف. وش ديري؟ روحي جيبوا moule مدور. وتراسي به وتطبعي به باش يجيك شكل واحد. و les échantillons اللي ديريها حطيها في ال congélateur باش تشد روحها، باش ما تغبنكش وتجيك سهلة ماهله. وكما قلت لكم دائما نقول لكم الاشكال تختلف، كما الذوق يختلف الاشكال. شوفوا يعني الشكل اللي بغيتي ديريه ديريه، كل واحدة والذوق نتاعها. هذه هي خواتاتي. هنا كيما راه هذوك نحطها في ال congélateur ونعاود نولي ندير معكم وحيده اخرى. نتوما تبغوا تصغروهم تبغوا تكبروهم، يعني ما راكيش متقيده بالشيء اللي شديه. وبالنسبة للمرقه انا شتو درت الجلبان، وانتم تقدروا ديروا الزيتون effilé، تقدروا ديروا الجلبان كيما درت انا، تقدروا ديروا الزيتون عادي ولا الحمص كذلك تجي شابه، champignons، يعني الشيء اللي بغيتوه واللي خطر لك في راسك والشيء اللي كان عندك ديريه، ما راكيش متقيده لا بالجلبان، ماشي شرط غير وقت الجلبان ولا لا لا، يعني غير كيف كيف هايا. وبالنسبة للفرماج شحال هما ديروا النوعية الجيدة خير وخير، ونقول لك الجود من الموجود وديري الشيء اللي كاين. كيما شفتوا هذا النص ماشي صدر complet كاع تاع الدجاجة، هذا نص صدر تاع الدجاجة، يعني صدر complet تاع الدجاجة نصه، ويقطع لك كمية ولا اروع. شوفي تاكلي وتوكلي ولا يكون عندك ضياف ولا تقطع لك صراحة quantité كبيرة. يعني الا كان على حسب افراد العائلة، الا كان شفتوا افراد العائلة نتاعكم قلال وبغيتي ديروها ليه زعما ما تحطيهاش في ال congélateur، ما تخليش في ال congélateur، ديري غير ربع نتاع الصدر، ما ديريش الصدر complet ولا نصه، ولا ديري غير ربع صدر ويقطع لك كمية مليحة. هنا هادو كيما راكم تشوفوا انا كبرتهم حطيتهم في ال congélateur، يعني الحبة اللي توجد نحطها في ال congélateur، وكي تجو تستعملوا تجبدوا وتقلوا. جبدي انتي على حساب ما يخصك، صاي انتي خاصك 4 6 8 اللي خاصك روحي جبديه وحطي قلي وحطي ستفي على الطاجين تاعك تاع داك الجلبان، وتجيك بنينه وخفيفة وشابه، البنه لا تقاوم. شوفوا الوصفة هذه شابه بزاف بزاف بزاف، نقول لكم غير ديروها وجربوها وديروها لوليداتكم، surtout اللي ما كيما كاين بزاف الوليدات اللي ما ياكلوش الدجاج هكا طايب في المرقه. يعني كما تعرفون نتحايلوا نديروا وصفه شابه وباش وليداتنا كاع ياكلوها وياكلها الكبير والصغير، كيما هذه ياكلها الكبير وياكلها الصغير وياكلوها كاع الناس. هذا ما كان خواتاتي، ان شاء الله تجربوها وان شاء الله تخلوا لي في les commentaires وخلوا لي ارائكم في les commentaires على الوصفات اللي راني نبارطاجيها معاكم، واي فكرة عندكم ولا تدبيره ولا خلوها لنا في les commentaires، خلي خواتاتكم كامل يستفادوا، اكيد باش نستفادوا كاع من بعضنا بعض. هذه يا خواتاتي دوك نكملها انا كامل القليان نتاعه. وهنا كيما راكم تشوفوا بعد ما قلينا les échantillons تاعنا تاع الكفتة، واش راح نديرو؟ راح نزيدو هنايا في المرقه نتاعنا نزيدو مغرفه ولا زوج تاع كريمة، وانتم اللي ما تبغيش الكريمة تستغنى عليها عادي، واللي تبغيها ديروها تعطيها واحد المذاق ولا اروع، تجيكم بنينه اكثر واكثر. هنايا انا المرقه تاعي طفيت عليها، راني طفيت الغاز وحطيت ديك المغرفه تاع الكريمة ولا زوج، ديري على حسب ما بغيتي، وجيبي حركي مليح، وجيبي دوك les échantillons تاعك اللي طيبتيهم تاع الدجاج وحطيهم في ديك la sauce، وقفلي الكيكوطه تاعك، الغاز راه طافي، ça y est الغاز راه طافي، قفلي عليها وخليها واحد 5 دقائق ولا، وحطي حشاتك عادي. شوفوا تجي واحد البنه ما نقولكمش كيفاش تجي دايرة. هذه هي خواتاتي، وكيما قلت لكم نقول لكم نعاود لكم المرق، ديروا اللي بغيتو، les sauces اللي بغيتوهم ديروهم، تبغيها بيضة تبغيها حمراء، ما راكيش متقيده ب la sauce اللي درتها انا. هذا ما كان خواتاتي، ونقول لكم شهية طيبة وشهيتكم في الجنة. مع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله.